يا اخوك القمر يا زين. ويلاه ويلاه. وانا ما عيونك كان كافل كان. الله الله الله. وانا مات بس الجسد يحكي لي. الله الأحد. بويا وانا ميت من ما راح عباس من دي، يا من هد ما راح عباس. بعد ابو ذيل شوف المرضى بعد وحده ملا حبيبي، شوف المرضى وحده. فاطمة العليلة. ايه. هاي الايام ايام العيد تستذكر بيها اللي فاقده عزيز على قلبها، وهي العليلة عزيزة الحسين سلام الله عليها. قل له تراكم اصيح وحيد عفتوني. تراكم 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 عليها هموم دلالي دلالي. الله الله. تراكم متى ترجعون وعيوني. تراكم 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 اخاف من الوداع وهاي هي. الله الأحد. يا خاف من الوداع هاي الايام تستذكر بها اهل البيت جميعا. بعد بعدين ولا حبيبي؟ ايه اي والله. هلا تستذكر بها الله يشافيك ان شاء الله. الإمام علي، تستذكر بها فاطمة العليله، تستذكر بها مصيبة الحسين. هاي ايام حجينا طيب. ايام الشيبة المباركة حجي. العيد عاشوها اهل البيت بحزن ومصاب. اي والله صحيح. اي والله عاشوها بمصيبة ما تعدى يوم فرح على سيد ومولاي الامام الحسين. نعم. ولا على اهل البيت ما تعدى عليهم اي فرح، لا العليله لا سيده زينب. ونحن هاي الايام نعيشها بمصاب اكبر بان مولاة الحوراء زينب ما شاء الله ما شاء الله. إيه نعم حبيبي نعم. نعيش هاي الايام مصيبة السيدة زينب وحدها. فدوى لسانك حبيبي ملة. كانت الناس تروح تزور مولاة زينب تخفف عنا احزانها. ويلاه ويلاه. اليوم يا اهلي خفف احزان مولاة زينب. ويلاه ويلاه ويلاه. اليوم ما حد يقبل مولاة زينب. متعيني متعيني متعيني. اي والله سيدتي فاطمة الزهراء اندفنت بالخفاء، لكن مولاة زينب اندفنت بأوحش ناس. الله اكبر الله اكبر. امام اوحش ناس اندفنت. الله اكبر يا اي والله. وهاي التفجيرات نسأل الله ان يرجع كما كانت. ان شاء الله. الزيارة والمصائب اللي ناس تروح تزور قبرها تخفف احزانها وحيده. كما اعطوا ذكرتها ملا انا اقرا لها خليني اقرا. درج درج يا زينب وين تال الوكيل دارج ظلت خالية وموحشة. بعد مولاتي شو نقول لك؟ عقب عباس عقب حسين منه الاجا. انا منه الاجا ودارات كنت مدلله وصرت سبية. كنت مدلله صرت متعيني سبية. بيوم من الايام. الايام لما فات الاحتلال سوريا، قعدت الصبح لقيتهم محتلين يعني على الفيسبوك. قعدت صفنت بيني وبين نفسي، اجت على بالي مولاة الحوراء زينب. سلام الله عليك. طلعت وقت الفجر، صليت، طلعت وقت الفجر، قمت ابكي، قلت له: يا الهي، اطلب منك طلب بان قبر مولاتي الحوراء زينب ما ينجاز. وبهذا الاثناء وانا جاي ابكي، كانما ابي الفضل العباس يخاطب الحوراء زينب بقصيده. ويلا ويلا. يقولها: شو متغيرة زينب، عمت عين عليك. هنيالك هنيالك. شو متغيرة زينب، عمت عين عليك، يا الكتف فوق ديارك تشيلي. انا العباس جيتك كافل ويمناك، موش الوحدة جيت، وياي جبت حسين. عبالك وحيدة وقلت ماكو اخوان، زينب خويا يمك هاي، لا تحسبي. الله وحق أكبر. ماي الشريعة وحق داحل باب يوصل يم ضريحك ما يعيش سنين. الله لحد. خدامك يا زينب، الك موش اخوان، ولو قلت القيامة انتي تأمرين، اعيد كربلة بالشام واهل الشام، ما اعوفك لوحدك وانتي تحشمين. الله. زينب، انا اخوك وكافلك عباس، اعذرينا يا زينب عنك مقصرين. لو شفتي الظالم صيحي ها عباس، ولو صحتي لي اخويا اقطع الجفين. الله لحد. اجيك من العراق الله والنعم. او شوف ايش اللي يصير. أبو فاضل. جيش داعش لو يصير 2000. الله. ما تتشكل القادات والثورات، ايش مهما رادوا جيوش الامويين، لخل الخوف عندهم، خلهم يشهدون انا بنص ميدة وقوة السبطين. الله الله. قبل بس جيش امية طابت العباس. هسه الطابة عنده بيها سوريين، الى رادوا دخول المرقدك والله اخلي القوة بيدك وانتي تهدمين. انا وياك الله. زينب راح اظل للموت، اخوف لك امية وانت لا تخافين، اخليهم عبيد وكلهم يخافون. الك الشام زينب وانت اللي تحكمين. زينب، شاملك مكتوبة من زمان وواقف ختم حيدر، هلبتك فرحي. الله. عم زينب، شاملك مكتوبة من زمان وورقة بختم حيدر، هلبت تفرحين. عرف الناس منه اسمه ابو النوماس، الى سمعوا باسمه تهبوا وتعرفين. انا الكافي يا زينب، نار ما انقاس، ما حد يمس قبرك وانتي تعثرين. من رحت لبعيد انقضم قلبه هواي، ادور وين زينب خويا، لو تدرين اطمنك مو وحيده واخوتك وياك يا زينب، بس امر واحنا منبذين. الله. زينب، بس امر. الله يا حبيبي مله، بارك الله بيك. راسك ملا حبيبي. الله يشافيك ابو علي، حبيبي مله. وعليك. طيب الله انفاسك ان شاء محمد الله. وآل محمد.